بسم الله ما شاء الله. السلام عليكم اخوان الكرام، مرحبا بكم معنا هنا في ولاد الصغير قيسر ومع خويا كمال. تبارك الله ما شاء الله، عنده 20 خروف ياك؟ السلام عليكم. لاباس بعدا؟ بخير الله يحفظك. عندك باس حي؟ الحمد لله. شحال من خروفه كان؟ 20. 20 خروف السردية، اللهم بارك. 20 مزردة السي. مزردة، لا عيب لا حب لا زيطي لا والو، لا قرطيط لا فرطاس. صافي حركهم قدام الاخوان. سير عندك زكا. ها هي التحركات ديالنا الاخوان. مزردة من ناضي ولا من عيب ولا من كلشي. مليحة. خاصها ما تاكل. الله يجيب له شي دار كبيرة. راه كبار تبارك الله. والرطوبة شي الثوب ديال الغنم كي داك رجع عملية. غتشد لي شي حبس يوسف، خليه يشد لي شي بعدين نشوفو. هما راه ما يتشد، كلشي بان ليا ثوب مليح، قرن مليح، اللهم بارك. الله اكبر. قاعد اقعد احبس احبس غير هربوا منك. سبحان الله. سلا كي دايرة تبارك الله. إيه لا توبه لا مقص لا زواق لا والو، داكشي اللي عطا الله هو هذا. ومرقد البروجه، مرقد بني مسكين. في الرجلين تبارك الله ديال الحولة كاين. هذا هو الصغير فيها الصغير. قاعد. لا كبير. قاعد مني قاعد مني قاعد طلق وقاعد مني. لا اله الا الله وحده لا شريك له. تبارك الله ما شاء الله اخوان، اللهم بارك. 20 خروف كما قال لكم خويا كمال. السردية مزرده، جيبها يوسف نمشيو. راه شد لكم شي وحدين شفتوهم، ورانا الصغير فيهم السلعة. اللهم بارك وزيد في ذلك. جي قرب على الدقة مليح. كله غلم نقي، كله مزرد الصغير. مزولة حبة حبة بانت لي. ثمنة خويا كمال هادي ما فيهاش معطى مازال. ما عطينيش الصعبة، يعني دابا لك أول مرة صوت، ما عمرني صوت. أول مرة غادا تبان معنا. شي ثمن اللي قابل التفاوض اخويا كامل؟ ثمن اللي بغا حوالي 45. 2250 قابلة للتفاوض. مرحبا. ايش مشكل؟ اللي بغى شي حاجة يعيط كمال ب 20. خلي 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 20 خروف باينة، اللهم بارك وزد في ذلك. تحياتي لكم كبيرة من هنا من منطقة ولاد صغير. الله يدير خير، الله يسهل على الجميع. تبارك الله عليكم يا اخوان. الرقم ان شاء الله ديال خويا كمال غتلقاوه في عنوان تاع الفيديو. اللي خصاتو شي حاجة عيط ليه وبيع 20 معاه. اللهم بارك وزد في ذلك. سير يوسف جيبهم هنايا، خلينا نختموا الفيديو. اللي خصاتو شي حاجة اخوان يعيط ليه ب 20. صافي اخا كمال، خليهم لي بحال هكاك. تبارك الله عليكم الاخوان، اعانكم الله.